السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع بتاع الزيت بيتكلموا فيه كتير اللي هو 5W وكب 5W متخوف شديد، 5W30 و5W40. طبعا المنيو بتاع العربية بيريحك شديد من الكلام ده. تمام. لو لاحظت في القائمة بتاعت المنيو بتاعت العربية لو تحصلت عليه بتلقى ال5W30 5W40 بيتحمل، يقول لك على حسب البلد بتاعتك، بيقول لك يا أخي لحد 40. يعني بلدك لو درجة حرارتها بتصل 40 ممكن تكب الزيت ده، ولو بلدك بتنزل -40 تحت الصفر برضه ممكن تكب الزيت ده. يعني زيت يعتبر ستاندر. ليه نحن بنستعمل الزيت ده؟ الزيت ده بنستعمله لأنه بيكون اصطناعي بالكامل، اللي هو فول ساينتك. فول ساينتك. ال20 دبليو بيكون زيت مينرال، اللي هو زيت معدني. الزيت المعدني مروره في الأجزاء بتاعت المكنة بيكون صعب شوية، وغير كده بيعمل رواسب كتيرة، وفيه زيت خام كتير، المادة اللي بتحافظ فيه قليلة شديد. فبتلقاه أول شي ما بيقعد زمن طويل، بيستهلك سريع، بيقفل المجاري، ما بيصل سريع. المكنات الجديدة وضعها مختلف تماما، محتاجة زيت يصل سريع، محتاجة زيت لزوجته يعني ثابتة ما بتتغير بسخانة أو برودة. وطبعا وجود السرموستات مهم. السرموستات طبعا بيحافظ لك إنه المكنة تكون في أجواء ثابتة يعني. وبالنسبة للموضوع ده ذاته، أنت بتتكلم عن دولة مثلا حرارتها 40، أنت مفتكر الزيت هو بيشتغل بال40؟ الزيت ال5W دي وال10W و20W دي في التشغيل. بعد ما أنت تشغل العربية مهمة ال5W أو ال10W وال20W بتنتهي. ليه أنا أكب 20W إذا كان هو مينرال و5W هو الفول ساينتك؟ الأجواء بتاعت المكنة جوا ما أقل من 82. ده أقل سرموستات موجود في العربية، أقل سرموستات لاقاني 82، في 86، في 87، يعني لحد 92. ده اللي لاقاني يعني. الشيفروليت مروحته بتشتغل في رقم عالي شديد كمان، أكتر من فوق من 100. يعني الزيت ده بيكون شغال جوا في حرارة المكنة، ما عنده خلاص مهمة الأجواء الخارجية دي انتهت. فهمت؟ العربية دي مدورة، طول ما مدورة الزيت ده قاعد جوا مكنة حرارتها 82. وكمان انت لما تشيل سمسات تبرده شديد دي مشكلة. الزيت ده صنعوا انه يشتغل في رقم معين. يعني قلنا هنا ده 5W مهمته بتنتهي، بيرجع تاني لل W30 -30 أو 40. الجديدة مثلا زي التوسان، المجازات في النص ده برضو مجاريه ضيقة. ال1 زد ار، ال2 زد ار، ال3 زد ار، دي كلها مكانات بتتابعة للكوريلا والتويوتا. المكنة مجازات في النص اللي هي عندها حروف طبعا ورموز، لكن احنا في الكوري ما قاعد نشتغل بها طوالي، تكون مكتوبة في السلندر، ما عندها أسماء. ما شاء الله التويوتا عندهم أسماء ومثبتينها. ديك نموذج. الكوريلات بصفة عامة بيشتكوا من صوت في الصباح، ده الترس بتاع الفي تي. في ميزة في الزيت التخليقي اللي هو الاصطناعي بالكامل فول ساينتك، إنه لما أنت تبطلها بالليل بيكون قاعد ما نزل كله، بيكون عامل زي طبقة لحد ما يصل الزيت داك. رغم إنه الزيت داك برضه بيصل سريع، الزيت ده بيكون قاعد عامل طبقة وما بينزل، ما زي المينرال اللي هو بينزل في الكارتيل كله. وميزة الزيت إنه بيبرد المكنة وكمان يقلل الاحتكاك. كل ما قلل الاحتكاك كل ما تاكل المكنة قل، كل ما صرف البنزين قل. يعني الاحتكاك بين الأجزاء الجوا دي، الشمبر والكرنك والسبائك والحاجات دي، كل ما الاحتكاك قل، يعني الزيت يكون حوالين الأجزاء دي، الاحتكاك بيقل شديد، صوت المكنة بيكون ناعم، وصرف البنزين شنو بقل، وحتى العربية لو فيها سخانة بتقل. السرموستات طبعا أهم حاجة في الجزء في الموضوع ده. السرموستات فيه عطل تركب سرموستات جديد نفس المواصفات. كمان الموية تكون أصلية بتاعت اللاديتر، عشان ده ليها دور كمان في الموضوع ده، موية اللاديتر اللي هو السائل بتاع التبريد. أهم شيء كمان في الزيوت التخليقية دي الاصطناعية بالكامل الفول ساينتك، تكون من شركة كويسة، والتجربة وتونسوا مع الناس. يعني انت استعملت الزيت ده حصل شنو، انا استعملته انت ما استعملته، شوفوا بيحصل شنو، شوف الفرق. طيب انا شغال ب20 هاي ارجع ل5 شوف لك فلاش غسيل. طيب في دخان، في نقصة زيت. ما المشكلة في الزيت، المشكلة في المكنة هي بتشتغل ب5W. تمام. كمان في لو تابعته في اليوتيوب وفي القنوات اللي بتتكلم عن انه التطور والكلام ده،
بيصنعوا في مكانات تاكل زيت ما تاكل شمبر، تاكل زيت ما تاكل شمبر. كمان أنا أنبهكم بنقطة مهمة شديد. في عربات بتجينا بيقول لك في رترتة بلكات بنزين كله تمام، طرمبة انجكشنات أي حاجة تمام كويس. بنفحص بيظهر أعطال في الكمبيوتر بيتكلم عن الفي في تي. هي ما أعطال بتاع التايم، بيتكلم عن إنه الفي في تي الحركة بتاعت التروس بتاعت الفي في تي اللي هو السولونايد بتاع الفي في تي اللي بيحرك الفي في تي. في عربية بيجي فيها الاثنين للعادم، ترس في في تي بتاع عادم وترس في في تي بتاع هوا، وعنده سولونايد بيجاي وعنده سولونايد بيجاي. السولونايد ده مهمته الكمبيوتر بيديه أمر بيفتح الزيت للتروس بتاعت الفي في تي تمام. بيقول لنا الأداء بتاعت التروس دي فيها إشكالية بسبب الزيوت المعدنية. طيب عمل فلاش وكبة 5 دبليو وبرضه ما زبطت. بنعمل شنو؟ عشان أوريك الزيت ده مهم شديد كيف ال5 دبليو. بنعمل عندنا في الفحص بتاع الكمبيوتر بنعمل تجربة والمكنة مبطلة والسولونايد مركب في المكنة ذاتها والفيشة فيشة الكمبيوتر. بنعمل له تجربة بنسمع طق طق كويس، طق خفيفة ما بتتسمع زادة. بعد شوية الصوت شنو بيبدأ يزيد، طق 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 طق، الصوت بقى عالي كده. حصل شنو؟ الزيت المعدني كان ماسك الحركة بتاعت السولونايد ده. الزيوت الاصطناعية الفول سيناتيك بتخلي الحركة بتاعت السولونايد دي طبيعية، واللي هي يعني حسب المكنة مصممة. أنا بشتغل بزيت 5 دبليو، ده شنو اللي كبيته لي ده 20 دبليو. طوال تلقى السولونايد بيشتغل. ده كمان بيقلل من صرف البنزين. توصل الفي في تي لما يكون فيها إشكالية بتعمل صرف بنزين زيادة، بتعمل رترة، بتعمل دوار بعيدة لما تكون العربية سخنة. في ناس لما يجي يفحصها بيفتكر إنها تايم، هي ما تايم. اقتنعتها ما اقتنعتها الله أعلم. اكتب لي ما اقتنعت ليه، واللي اقتنعوا ومقتنعين من زمان اقتنعتوا ليه. أهم نقطة في ال5 دبليو 30 و5 دبليو 40 الشركة المصنعة للزيت ده السرموستات راكب متلدات الأصلية. دي 3 حاجات مهمة. السلام عليكم.